مرحبا حبايبي، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معاكم عمر تيوبر. يا جماعة أنا إجيت على كهف ماشا والدب. الكهف موجود تحت، سمعت أنه موجود تحت على حسب ما بعرف أنه موجود تحت. أنا وصلت للمكان الآن، راح نستكشفه مع بعض. ادعوا لي بالتعليقات، ما بعرف ممكن يطلع لي أشرار كثير. شوفوا يا جماعة المكان كثير غريب، أنا خايف منه يا جماعة، خايف كثير. الله يستر من هذا اليوم، والكل يضغط على زر اللايك. إيه، في صوت بالشجرة يا جماعة، في صوت بالشجرة فوق. بسم الله، في أشياء تتحرك فوق. يا الله، بسم الله بسم الله. ايش هذا اللي يتحرك في الشجر؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مو مشترك بالقناة يشترك، يفعل زر الجرس والتنبيهات، وخلينا نبحث عن ماشا والدب بالكهف الشرير. ممكن نلاقي أسرار خطيرة ما بنعرفها من قبل. هذا الكهف فيه كثير أسرار غريبة. الدب يا جماعة الرحيم، ليش هيك بيطلع؟ غريب وضعه، أعوذ بالله. يا الله، صار يمشي يا جماعة. وين بده يروح؟ لازم ألحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا لي بالتعليقات، ادعوا لي يا جماعة. هذا الدب الشرير ولا الطيب؟ أنا الصراحة مو عارف. اكتبوا لي بالتعليقات، هل هذا الدب الشرير ولا الطيب؟ في مسبح وأصوات كثير غريبة. شوفوا يا جماعة المسبح. يا الله يا الله، الدب الشرير هي هناك. شو قصة المسبح هذا؟ ما بعرف. إنه مسبح الشرير، سأنتقم منك يا عمر تيوبر. عندنا الجزء اللي تحت يا جماعة، الكهف، هيني نازل عليه. بسم الله وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا رب إنك تسترنا من هاليوم يا الله. بسم الله بسم الله. أوه ماي جاد، أوه ماي جاد. الدب بيتجول هناك يا جماعة. شوفوا الدب هي هناك بيتجول. يا الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خايف كثير يا جماعة، خايف يطلع لي أشرار كثيرة. قاعد يراقب الدب، قاعد يراقب يا جماعة. ليش واقف هناك ما بعرف. شو اللي بده إياه الدب؟ خلينا نستكشف المكان قبل لا يهجم علينا الدب. يا الله يا الله، المكان خطير ومرعب. متابعيني اضغطوا على زر اللايك علشان نضاعف كل الأشرار. في صوت يا جماعة انتوا سامعينه معاي؟ هذا صوت الماء، بس هاي المي ماشية على طريق مستقيم، ممكن انها توصلنا برضو للكهف الحقيقي. هون مش الكهف مش موجود هون، شكله لقدام كثير. ويا جماعة هاي مخاطرة كبيرة، انا ما بقدر ادخل على الكهف لحالي الا مساعدتكم. يعني لازم ادوات وعدة علشان اقدر ادخل للكهف، لانه هاي مياه يا جماعة، ممكن اغرق، فلازم عدة. فبدي من الكل يضغط على زر اللايك يا جماعة، الكل يضغط على زر اللايك. بسم الله. يا الله، سامعين الصوت؟ أنا ماشى. الصوت جاي من هون يا جماعة. يا الله، أنا ماشى. واو، خلينا نطلع نتبع الصوت. بدي أطلع أتبع الصوت. بسم الله بسم الله. شو المكان هذا يا جماعة؟ مكان كثير غريب. يا، في ناس هناك. شوفوا الحيطان كيف عليها عفن. المكان جدا قديم ومهجور يا جماعة. أكيد هذا مكان ماشا والدب، لأنه الدب كان موجود، بس ما بعرف وين اختفى برضه. كان الدب هون قبل شوي، وين راح؟ شوفوا ايش لقيت. صندوق ماشا والدب يا جماعة. ايش بداخله؟ في شغلات بداخله. إذا متحمسين أفتح الصندوق اكتبوا بالتعليقات جيش عمر تيوبر، جيش عمر تيوبر. 1 2 3.
خلينا نشوف ايش بداخله. يا الله يا جماعة، شوفوا ايش بداخل الصندوق. عملات غريبة وذهب. يا اوه ماي جاد، واو. بس ممكن يا جماعة يكون الدب الشرير حاط لي اياهم خدعة الي، يعني ممكن هذول يكون فيهم شر، لانه هذا الدب الشرير كثير مخادع. بس الكل يضغط على زر اللايك عشان نضعفه لو هاي الشغلات يعني شريرة. العملات هاي وقعت يا الله. لازم اتصل على ماشي الان، لازم اتصل على ماشي الان. بسم الله، بدي احكي شو قصة هاي العملات وليش انا سمعت صوتك يا ماشا. الله يستر. شوفوا كيف منظر المياه يا جماعة، شوفوا هناك. واو، الله يستر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب انها ترد علي ماشا الطيبة. بس يمكن هاي تكون ماشا الشريرة اللي هون، ما بعرف. راح اتصل على ماشا الطيبة واستفسر منها. بسم الله. مرحبا ماشا. أهلا. كيف حالك؟ ماشا بدي احكي لك اشي. مالك يا عمر؟ انا دخلت على كهف ماشا والدب، تمام؟ بس حصل معي اشي غريب. وكيف تشجعت على أن تدخل إلى هذا المكان المخيف؟ والله يعني حبيت ادخل واعرف شو قصته. انا بحب يعني استكشف الاماكن الخطيرة. هذا مكان مخيف للغاية. بعرف انه مكان مخيف، بس بدي احكي لك شغلة صارت معي. بس ماذا؟ كنت اسمع صوت بيحكي انا ماشا، ورحت على الصوت ولقيت صندوق فيه عملات. هل هاي العملات خطيرة؟ عمر، لا أستطيع إخبارك بهذه التفاصيل. ليش؟ إنه شيء جدا شرير، لكن احذر أن تأخذ هذه الأشياء. سيحصل معك أشياء غريبة. طيب شو لازم اسوي؟ اطلع من هون يعني؟ نعم، اطلع على الفور من هذا الكهف المسكون. طيب يلا مع السلامة. مع السلامة. يا جماعة شوفوا شو لقيت. خطوات يا الله، خطوات. هاي شكلها خطوات الدب. يا جماعة أنا ما بقدر أظلني هون، لازم أطلع من هذا المكان. اكتبوا لي بالتعليقات الله يحميك يا عمر، لازم أهرب. سلام، بشوفكم مقطع قادم إن شاء الله. إذا حابين أكمل جزء ثاني وأروح على الكهف وأستكشفه، اكتبوا لي بالتعليقات. لازم الكل يضغط على زر اللايك. يا الله، الناس بتحكي الدب هجم علينا. يا جماعة لازم أهرب. سلام.